شوف اقول لك، شوف اقول لك بالله حاجيني تعال، تقدر تفهمني بالسويته. تضحك قبالي، تضحك قبال الضحك يعني يصير قبال واحد انت هاجم بيته. على الاقل اخجل اذا تلاقيني، وهاي عينك لا تحطها بعيني. على الاقل اخجل اذا تلاقيني، وهاي عينك لا تحطها بعيني. جرحك انت، جرحك فتحت القلب خليته بيه، جرح شلته.